عالم المصارف بما فيه المصارف والجمعية ورئيسها بيجتمعوا على مفرق خطير كتير. العدلية قايمة قاعدة، واللي رح يخلص من علي إبراهيم رح يعلق عند غسان عويدات، وهيبة الدولة رح تركع أكبر مقامات.